السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ شفت واحد ال défaut بغيت نبارطاجيه معكم الخوت. دابا هاد الحديد هذا كامل كامل غادي يدوز بالرخام، غنخرجوا ب 10 سنتيم من هنا و 10 سنتيم من هنا، ودرت واحد ال chantier راه هو حتى هو غيهبط بواحد 10 سنتيم. دابا ال défaut اللي كاين شنو هو؟ هنا كاين واحد الرخام تما خارج ب 10 سنتيم ومع 12 سنتيم باش خارج، وجاو هنا شوف شحال خرجوا، 2 سنتيم. الفوق ها هو كاع مزدوع، وحتى التيوات ما لقاوش منين يدخلوا، فهمتي؟ يعني دابا هادشي دا كامل اللي كاين هنا كله غيتعاود، وغتعاود هادي حتى هي غتعاود. ايوا هادشي دا كامل ضايع. هادشي علاش خاصك دير شاف يكون مزيان. والسلام عليكم.